السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير والصحة جيدة. جبنا لكم اليوم هاد الدار على هاد الشكل هذا في اللون الاصفر، ودخلنا ليه القرونه باش يعطي جمالية. كيف ما كتشوفوا الطلميطه والمخده اولي كالدو، المخدة خيطناها بالكابلي واللسانات والكالون، ودرنا délavé الوسط بالقرونه باش يخرجها. بالنسبة للمخده deux faces، هاد ال face على هاد الشكل هذا، وال face الثاني كله ورده. كيف ما كتشوفوا ال face الثاني كله ورده على هاد الشكل، ممكن تفرشيه على هاد الشكل ولا على الشكل الاخر. les cale-dos كاينين 4 ديال les cale-dos و13 متر ديال الطلميطه، 10 المخاد ديال 90، 4 ديال les cale-dos، 13 متر ديال الطلميطه، كيبقاو ب 1200 درهم. 1200 درهم البنات، صالون كامل. اللي بغات شي حاجة تواصل معنا على الرقم 06 04 34 63 75.